كيفك ابو ضاي؟ لك اهلين بمعلمي، لك وينك تاخرت؟ كنت رح روح شنو ما في اخبار محرزه والله. اسمع عرفان. مرني. بدي بيت للكر اليوم قبل بكره. موجود. وين؟ صوب باب توما. كثير منيح. شو في ما في بالحاره؟ ما في شيء بيستاهل. عرفان انت شغلتك تجيب لي كل اخبار الحارة، وانا بعرف شو اللي بيستاهل وشو اللي ما بيستاهل، فهمنا؟ بأمرك يا سيدي. صلاح ابن ابو صلاح رح يتجوز، واليوم نزلوا له جهازه. وغيره؟ غيره غيره يا عرفان، ابن عمك شاهر. شو ابو شاهر؟ اتفق هو وابو شومان انه يلتقوا قبل صلاة الصبح بالخان، يروحوا يصلوا الصبح بعدين يروحوا ياخذوا خيول ابو وضاح ويدربوها بالميدان. هذا خبر بيستاهل. لا هذا خبر بيستاهل، يعني شو في الخبر؟ امشي هلا لنشوف البيت. هلا اسمنون سريت من الخبر كثير، بحبح لنا هالجيبه شوي. تكرم شواربك. هلا بس نشوف البيت ونستبي عليه، إلك مني اللي يسر لك خاطرك. لك الله يخلي لنا اياك ولا يحرمني منك، قول امين. امين. اسمع. امرني. ما بدي جنس مخلوق يعرف مكان البيت. ليش انا بعرفه للبيت؟ لك الله يرحمك يا تحسين، شو كنت قبضاي ومعدل وزبل وشحم يمشي. الله يخلي لنا اياك ويطولنا بعمرك. ايه عمي، الله يرضى عليكم، بتطلعوهم لبرا وبتفرقوهم مثل ما اتفقنا، بس اوعوا تنسوا حدا بنوبها. لعيونك عمي ابو لطفي. ديروا بالكم يشتروا عليكم جماعة الكراكونة. تأمر عقيد. طب شومان، أنا رايح على الخان، لا تنسى مشان بكرة الصبح. لا عقيد ولا يهمك، إن شاء الله ما راح أنسى. خذ لنا طريقة بعديل. وين عقيد؟ خليك سهران عنا. إن شاء الله فرحته لأبو عديل. على حياتك عقيد. يلا يلا شرف. يلا بخاطركم يا جماعة. مع السلامة. شرف يا لطفي. يلا يلا. لك شبك لك دحام، شبك هيك مثل الحريم، قوم. اخ يا صياح، عظامي عم ترجف رجف. تعال تعال اشرب لك شفه، باذن الله بتقوم مثل الحصان. شرب. يا ريت، نفسي عم تلهي وعظامي عم بتكتك. لك شو هالبرد هاد؟ خير شبك ليه عم تطلع فيني هيك؟ ما في شيء، وقف لي هالسم الهاري، بكفي شرب اليوم. لك مو انت قلت لنا انه نحن اليوم معفيين من صلاة الصبح؟ مزبوط، بس في عنا مشوار وش الصبح. يعني في عملة، في رزقة مرتبة؟ على كيف كيفك. يا عيني عليك، آخر قرفة. لك أنا قوم نام بكير مشان ما تعذبني من على بكرة الصبح. إيه مو على أبوه على مخي، لك تقبشني. اليوم يومك يا شاهر الكلب. صياح. وين عقيد؟ روح انت نام بالبيت، انا بايت هون الليلة. معلش يا عقيد، بنام هون انا. خذ معك صبحي وعبود بيسلوك على الطريق. لا لا عقيد، ما يعني خلصنا، روح هلا. تأمر عقيد، تأمر. شرف. عم يسبني. لك شبك انت الثاني؟ مين مزعله العبود؟ نصري زعله عقيد. نصري؟ كم مرة قلت لك أنا عبود ما بتزعله؟ الله وكيلك يا عقيد ما عم زعله، بس هو بيحشر انفه بكل شيء. شو ما ساوى ما بتزعله، عم تسمع؟ تأمر عقيد. يلا راضي لشوف. تأمر. هات بوسه من راسك. يا باطل، ما عم يقبل. عبود يلا لشوف. يلا عم بقول لك. هيك ها، هيك بدي اياكم، مثل الاخوة، تحبوا بعض تحترموا بعض. يلا اطلعوا لفوق فرشوا لي بشي اوضة على السريع. تأمر عقيد، تأمر عقيد. تفضل. شفته يا ابو عطا وعرفت بيته كمان. شو هالحكي يا ابو محمود؟ الله وكيلك. لك احلى بشارة مني عمي ابو محمود. لك وين بيته؟ بس اللي وين مشان الله. طولوا بالكم يا اولادي، طولوا بالكم، خلينا نعرف من الرجال. اخ يا ابو عطا اخ، بس لو كانت معي الشبريه او الطبنجه كنت هلا قاتله ومرتاح منه. لك انا من يوم ما عرفته وانا ما بطلع من البيت الا وسلاحي معي. لك بس شلون من اليوم نسيت ما بعرف. لك اخ، وكل الله ابو محمود، وكل الله. لا اله الا الله. لك لا، الكلب عامل لي حاله شيخ ومفكر انه ما حدا بيعرفه. اي والله من بين 1000 رجال بطالعه. وين ساكن الواطي؟ ساكن بحارة اسمها حارة البحره. متاكد يا ابو محمود انه الكلب ساكن هنيك؟ لكن متأكد سيدي، وعرفت البيت كمان. عقيد فهد، فوت ابو شومان فوت. ما خلينا نروح على الصبح. هذا شكله ابو شومان، شو جابه هلا؟ لك شو بيعرف يصبر شوي. اهلين ابو شومان. اهلين فهد. شريف. شباب تسمع؟ شو في؟ صوت حركة شيء. مزبوط. يلا امشي، دوبنا نلحق صلاة الصبح. يلا. وانت شو؟ مين انت ولا؟ زيك مين انت؟ تحسين؟ مثل ما انك شايف. معناتها انت مالك ميت مزبوط. ايه مزبوط، انا بسبع ارواح. شو من عبود؟ جاي تقتلني يا واطي؟ انا جاي اخذ حقي. لك انو حق هاد؟ حق ابي اللي اكلتوه علي. لك كم مرة صرنا قايلين لك انه ابوك اجى اخذ حقه على دوز بارك، بعدين ايش كان مفتكر لك عندي حق تيجي بدك تقتلني؟ لك انا رح بمر لك. ما لحقته عكيد. تحسين؟ مين هاد اللي كان معك ولا؟ هذا رفيقي. رفيقك؟ شايف شواربك هدول؟ والله لا خلي الشباب ينتفوا لك اياهم شعره شعره. صبحي! مور عقيد. جيب لي حبل ماكن. لعيونك عقيد. دخيلك يا ابن عمي، دخيلك الشيطان لعب بعقلي، انا بعرضك مشان الله سامحني. يا ابن عمك ما هيك؟ هلا تذكرت انه لك ابن عم وعم تطلب منه السماح؟ لك اشكال انا سامحتك. اهل الناس اللي حرقتهم رح يسامحوك؟ على كل حال انا رح بتركك هون للصبح، بيجوا هن بياخذوا تارهم منك يا كلب. امشي. شو عامل انا؟ امشي. عقيد انا من حارة عياش. لا انا من حارة البحرة. من حارة البحرة؟ شو جاي عم تساوي هون؟ بتكون عم تسرق. لا مرتي عم تخلف وجاي اجيب لها الداية من هون. إيه شو كفرنا؟ ايوه يعني بحارة البحرة ما في داية؟ طلع فيني لشوف، والله هالوش مانو غريب علي. لك انا وين شايفك؟ لك اطلع فيني منيح. معلم هلا تذكرته، هاد اللي اجى على ميدان الخيل وقت وائل عقيد بقعدنا على الفرس. لك ايه والله. لك هذا مو انت ولا اللي اجيت لهنيك يومها؟ لك اني ميدان خيل واني ابقى عود وكل الله. لك مبلا تذكرتك، انت يومها اجيت وقلت انك انت صاحب البستان يلي جنب ميدان الخيل وحكيت كلمتين مع ابو ادهم قدامنا، مين اللي كان بعتك ولا؟ والله يا ابو ضاي ما بعرف، ما بعرفهم للي بعتوني. ايوه يعني هذا انت بذاتك. ايه ايه انا. وما بتعرفهم ما هيك؟ لا ما بعرف. شحطوا لي اياه على البايكه، وواحد منكم يروح ينادي له لابو دياب يلحقنا لهنيك. شحطوه. ما كان العشم فيك هيك يا ابن عمي، الدم ما بصير مي. هي كلمة ابن عمي ما عاد بتقولها بنوب، عم تفهموا لا؟ انت ما دريت انه العقيد ابو ادهم انقتل؟ شو؟ ابو ادهم انقتل؟ ابن عمي انقتل؟ لك يا الله، بوس ايدك بوس ايدك يا عقيد، فكني فكني لروح اخذ بتاره وبعدين اعمل فيي شو ما بدك. لك انت من مين بدك تاخذ بتاره لا؟ من اللي قتله. ليش انت بتعرف مين اللي قتله؟ لا ما بعرف. ليش انتم ما بتعرفوا مين قتله؟ امشي يا ابو الشوم امشي. شرف. صبحي. مو عقيد. خلوا عينكم عليه. لعيونك عقيد. وشو ناوي تساوي بهالواطي عقيد؟ تحسين لازم يموت. بس هذا مهما صار بضل ابن عمك. شايف ايدي هي لك ابو الشوم؟ ايه. ورحمة ابو ادهم تحت التراب، اذا عابت لقطعها وزتها للكلاب. شو مفكر انت لكان؟ بعدين انا اللي بعرفه عن تحسين انت ما بتعرفه. خلص عقيد، يلي بدك اياه بيصير. انت شو رايك باللي عملوه؟ بس كان بدك رايي لازم يندبح مثل النعجه. مزبوط عم تحكي، وبيني وبينك انا كنت بدي اخلص عليه من وقت ما مسكناه، بس بنصير سالفة بتم الناس ليوم القيامة. لقيتها كبيرة بحق بيت العياش. هلا هو مو قتل اثنين بالغوطه وحرقهم من رفقاته؟ بلا، واجوا بدهم ياخذوا تارهم مني انا. ايه بعرف، ليش ما تسلمهم يا خليهم هن يذبحوه وياخذوا تارهم منه؟ مو حلوة بحقي لك ابو الشوم، مو حلوة بحقي يسلموا للغرب يذبحوه. بعدين انا وعدت المرحوم ابو ادهم اني اذبحه بايدي. وشو دخل المرحوم بهالقصة؟ قصة كبيرة ابو الشوم، قصة كبيرة. روح هلا انت ريح ونام لك شي ساعتين زمان وتركني انا ادورها بعالي منيح. لا عقيد، ليقوم يرجع رفيقه اللي هرب ويجيب حدا معه ويستفردوا فيك. ولا يهمك ابو شومان، علي الجيرة اشكال بيجوا معه 100 واحد انا ماني سائل عنه. انت ما عليك، روح تيسر هلا. تأمر عقيد، خاطرك. الله معك. صبحي. لك يا جماعة طولوا بالكم، عم قلكم صار لي أنا يومين ثلاثة ضعفان ما بعرف شيء. عم قلك لك وين راح؟ راح على الخان. قال في حساب بينه وبين شاهر وبده يصفيه. وإذا كنت عم تكذب؟ ساعتها سوي فيني اللي بدك إياه. كتفه أخي، كتفه لشوف. إذا طلع صادق نرجع منفكه، وإذا طلع كذاب رح خليه كتف لحتى يموت. تحسين ابن عمي؟ ايه تحسين ابن عمك. وينه هلا عقيد؟ ملحوش جوا. بوس رجلك خليك. لا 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 لا، استغفر الله العظيم، وقف على رجليك يا اخي. انا بعت وراك لانه هو ابن عمك مثل ما انا ابن عمي، بعت وراك مشان اخذ رايك. شو تاخذ رايي عقيد؟ ما عاش اللي بخالفك بالراي، بس انا بدي منك شغله واحدة، وبرحمه ابوك لا تخجلني. خير؟ انا بدي اذبحه بايدي هدول. خلاص، بس انه يخلص منه، ما في حدا بيذبحه غيرك. منيح؟ منيح. خليني اشوفه وابزق عليه لهالواطي. ماشي، بس مثل ما قلت لك. ها امرك عقيد. يلا. شواربك هدول بينتف لك اياهم شعره شعره يا واطي. لا يا عمر، لا يا ابن عمي، ما حبيتها منك بنوب. انا ابن عمك الكبير وما حلوة تساوي فيني هيك. لك الله لا يكبرك، بدك تقتل اخي شاهر لك. يا ويلك مني، يا ويلك مني. لك والله واللي اسمه الله لخليك تشتهي تموت وترتاح. شو بدك تسوي فيني؟ ايه حقك تعرف ابن العم. اول باشتان بدي اقلع لك جوز عيونك، ثاني باشتان بدي اقطع لك ايديك، بدي اقطع لك ايديك اللي حاولت تقتل فيهم اخي شاهر. دخيلك يا ابن عمي، دخيلك يا ابن عمي، برحمة جدك عياش تسامحني. ثالث باشتان بعد شي 10 ايام بتعرف شو بدي اعمل لك؟ بدي لا يا ابن عمي، دخيلك بلاها. صبحي مور قبضاي، دور لي على شي مخلص خليني اقلع له جوز عيونه. لعيونك. عبود روح جيب الكرباج وسلى فيه شوي، شد له. ها دخيلكم رجلي عقيد، دخل على الله وعليك يا عقيد، مشان الله. وابو ادهم هو اللي كان متفق مع ابو شرار انه يقوص على المرحوم ابو قعود؟ لا لا مو هو. لكن ليش الوطي قوص عليه؟ مشان يرمي بلا بين الحارتين. عم تحكي الصدق ولا كذب؟ الله وكيلكم عم بحكي الصدق. وابو ادهم مين قتله؟ ما بعرف، اكيد هو. وين بنلاقيه هلا؟ راح على الخان، هو راح ليقتل شاهر. انا رحت معه بس كان في واحد مع شاهر، هربت منه وانا هربان منه ونافذ منه، فت على حارتكم، لقطوني رجالك وجابوني لهون. دخيل الله هيك، داخل على الله يا عقيد، والله العظيم انا عم بحكي الصدق. يا جدي والله خسارة ويا حيف ضيعتوا هالحاره.